بجوار بعض، تاني صف من البحر، هنا البحر، تاني صف من البحر، شركة بجوار بعض. مساحة الشاليه 160 متر، 2 نوم و2 حمام. وهنا مدخل الشاليه، شاليهين بجوار بعض، تاني صف من البحر. ده الشاليه الأول، أول حمام، أول غرفة، تاني غرفة، حمام ماستر داخل غرفتين على الجنينة، شاليهين بجوار بعض، تاني صف من البحر، وهنا البحر.